حاجه لله والنبي يا جماعه، حاجه لله والنبي يا اخويا. انا للاسف معيش مصري دلوقتي. ايه انت مش مصري؟ لا مش معايا فلوس مصري دلوقتي. طب شوف اي حاجه كده في جيبك والنبي، عشان انا بقالي شهر ما اكلتش وعايز اجيب سندوتشين فول. طب ثواني، خد امسك. ربنا يعمر بيتك يا رب. ايه ده؟ ده ايه ده عدم المؤاخذه؟ دي $100. ايه؟ $100 دولار؟ آه. لا ما بحبش البتاع ده، ما بيتصرفش. لو اديته لعم ابراهيم بتاع الفول مش هياخده مني. انا عايز حاجه من اللي انا الفلوس اللي انا عارفها اللي بيبقى عليها ابو الهول، الجامع كده يعني. ما انا بصراحه معيش غير 10 جنيه بصراحه مصري. حلوه قوي، حلوه قوي. 10 جنيه ده لما ابراهيم يديني سندوتشين فول. ربنا يسترها عليك يا رب، ربنا يعمر بيتك. ثواني، وانت سبت $100 ومسكت في ال10 جنيه؟ اللي اعرفه احسن من اللي ما اعرفوش. انا اعرف الفلوس اللي عليها بتاعتنا دي، اللي هي عليها ابو الهول والجامع. التانية دي ما اعرفوش. الراجل ده انا عارفه، بشوفه اللي بيبقى عامل كده، ده بشوفه في التلفزيون. ما بحبهاش الحاجات دي. يلا. ايه ده، انت بتعمل ايه؟ انت طلعت بتشوفه ولا ايه؟ او حد قال لك اللي انا اعمى؟ الله، انا لابس النضاره عشان الاوت فيت. ايه رايك؟ اوت فيت؟ هو في شحات يلبس الاوت فيت اللي انت لابسه ده يا عم انت؟ انت هتبص لنا كمان يابا في اللبس؟ الله، ما جاتش 10 جنيه اديتها لي يا عم. الناس بره بتديني بال100 جنيه وال200 جنيه. انت ايحه خالص، ايحه. ومديني دولار وفي حد بيدي دولار. ايه يا عم، ما بتمشيش يابا معايا الدولار دي. الله، اروح اقول لي ايه يا عم ابراهيم؟ بس ايه رايك في النضاره واكله مع الاوت فيت؟ صح. انت جاي تستظرف بقى، جاي تستظرف. يلا ربنا بقى يا عم. حاجه لله استنى ما البس النضاره. وايه يا عم ده يا عم؟ حاجه لله والنبي يا جماعه. دولار لا يا جماعه، ادوني الحاجات اللي عليها ابو الهول دي، الفلوس اللي عليها ابو الهول.